Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديال اليوم غادي تكون هي la première في la série ديال les vidéos اللي غنهضروا فيهم على la morphologie ديال l'appareil végétatif et on va commencer inchallah avec la morphologie de la racine. Donc في هذا الفيديو غادي نشوفوا une définition ديال la racine, غادي نشوفوا la morphologie ديالها, غنشوفوا les quatre zones اللي كتكون منهم, غنشوفوا les fonctions les rôles ديالها. Par la suite غنشوفوا les différents types ديال les racines وغادي نشوفوا les différentes adaptations ديال les racines. Donc نبداو tout directement. tout d'abord شنو هي لا راسين؟ لا راسين هي واحد لاكس سوتيران، يعني واحد اللاكس اللي كيكون تحت الارض، واحد العمود اللي كيكون تحت الارض ايون ان جيوتروبيزم بوزيتيف اي ان فوتوتروبيزم نيجاتيف. شنو كيعني ان جيوتروبيزم بوزيتيف؟ ملي كنهضروا على ان جيوتروبيزم بوزيتيف سيتادير كو هاد لا راسين عندها واحد لو موفمون دون لو سونس ديال لاتراكسيون تيرستر، يعني كتمشي في اتجاه ديال الجاذبيه ديال الارض، كتمشي مع الجاذبيه ديال الارض ماشي العكس. un géotropisme positif pour la racine, c'est-à-dire انها كتكبر في اتجاه ديال الارض، اتجاه الجاذبيه ديال الارض. وعندها un phototropisme positif, c'est-à-dire ان le mouvement ديالها كاين في le sens contraire ديال la lumière. un phototropisme négatif يعني في le sens il fuit la lumière، كتهرب من الضوء، ما كتكبرش في الاتجاه ديال الضوء، ماشي بحال لي فوي عندهم un phototropisme positif كيكبروا في اتجاه ديال الضوء حيت خصهم يديروا لا فوتوسينثيز. لا راسين العكس، عندها un géotropisme positif et un phototropisme négatif. هاد les deux notions مهمين. Par la suite la racine ديال une plante ou bien la racine principale, on parle la racine principale, il est issu du développement ديال la radicule. la radicule هي l'organe اللي غيعطينا من بعد la racine اللي كيكون في لا غرين بيان سور، اللي من بعد ما كتوقع جيرميناسيون كيعطينا لا راسين ديال لا راديكول. فوالا هنايا في ليماج غنخلي لكم التصويره ديال اون غرين. لا راديكول هي لا بروميير اللي كتخرج ملي كتوقع جيرميناسيون ديال لا غرين. ملي كنحطوا واحد البذره باش تنبت كنقولوا نبتات، يعني خرجت لا راديكول ديالها، ولا راديكول هي اللي من بعد ايفا سو ديفلوبي وغادي تعطينا لا راسين. Donc le système racinaire ou bien radiculaire qui بحال كنسميوه نفس الحاجه، le système racinaire ou bien radiculaire de la plante هو l'ensemble formé par la racine principale. Qu'est-ce qu'on a une racine principale et les radicelles هما les racines secondaires la plupart des cas. Parce qu'on a la racine principale des racines secondaires. Donc, on va voir la morphologie ديالها ou les différentes zones quand vous voyez sur la photo. كاينه la zone subéreuse هي الفوقانيه، يعني مباشرة تحت le collet هو la zone اللي ما بين la tige ou la racine. ديك la zone au ras du sol كتسمى le collet. La zone subéreuse ماشي tubéreuse. لا زون تubéreuse كتجي مباشرة تحت منها. il est brune، اللون ديالها قهوي، وهي لا بارتي لا بلو اجي د لا راسين، هي اقدم بلاصة في لا راسين، حيتاش لا راسين il se développe قلنا عندها un géotropisme positif لتحت. donc ديما les cellules qui sont jeunes sont في l'extrémité ديال لا راسين. donc في الجهه ديال الكولي عندنا لا بارتي لا بلو اجي ديال لا راسين اللي هي لا زون سوبيروز. هاد لا زون سوبيروز هي باش نقدروا نميزوها، باش نقدروا نعرفوها، هي لا زون ديال لا راسين كي بورت لي راسين سكوندير، هي اللي كنلقاو فيها لي راسين سكوندير، الجذور الثانويه اللي ممكن من بعد عاد تفرع علينا عاوتاني مازال. من بعد كتجي مباشره تحت منها لا زون بيليفير، راه باينه من سميتها بيليفير، يعني il émet des poils absorbants، هي لا زون اللي فيها دوك الشعيرات اللي كيمتصوا لنا الماء والاملاح المعدنيه اللي غتغذى عليهم النبته. من بعد مباشره تحت منها كاينه لا زون دو كرواسونس. لا زون دو كرواسونس كتجي من فوق لا كواف هي الاخرانيه كاع. لا كواف هي واحد بحال ان تروك دو بروتيكسيون اللي كي بروتيجي لينا لو ميريستيم. شنو هو لو ميريستيم؟ ملي كنهضروا على لو ميريستيم ابيكال، لو ميريستيم هو واحد لو تيسو، واحد النسيج فيه واحد الخلايا كي سون جون، واحد الخلايا اللي باقي عاد غادي توقع لهم كرواسونس ديفيرونسياسيون، عاد غادي تسبيسياليزاو من بعد. هذا هو لو ميريستيم. هاد لا كوف كتبروتيجيه لينا، ولي سيلول ديال هاد لو ميريستيم ils vont croître، ils vont croître, ils vont se différencier, se spécialiser au fur et à mesure au niveau de la zone de croissance. داكشي علاش سميناها la zone de croissance. Et voilà. من بعد غادي نمشيو نشوفو، je m'excuse صوت ديال الموتور.
Par la suite غنمشيو نشوفوا les fonctions les rôles ديال la racine. Le rôle principal واللي كلشي كيعرفوا هو la fixation de la plante dans le sol, هي اللي كتفيكسي لينا النبته في الارض. Par la suite l'absorption ديال l'eau ou les sels minéraux contenus dans le sol grâce aux poils absorbants, هي اللي كتقوم بامتصاص الماء والاملاح المعدنيه اللي كاينين في لو سول بطبيعه الحال بفضل هادوك لي بوال ابسوربون، دوك الشعيرات اللي كيديروا هاد العمليه ديال الامتصاص اللي كاينين في لا زون بيليفير. Par la suite, l'accumulation des réserves في quelques cas. في certains cas, في بعض الحالات كاينين des racines اللي كيجمعوا لينا بعض المدخرات واللي غنشوفوا من بعد في حالاش. دونك غادي نشوفوا دابا لي ديفيرون تيب ديال لي راسين، انواع ديال لي راسين. كاينين 5 ديال الانواع. كاينه لا راسين بيفوتونت، لا راسين فاسيكولي، لي راسين ادفونتيف، لي راسين تراسونت ولي راسين توبيروز، وغادي نشوفوا كل نوع بوحديتو. بوغ لي راسين بيفوتونت جايه منها بيفو يعني واحد العمود يعني واحد لا راسين برينسيبال، كتكون عندنا واحد الراسين اللي رئيسيه اللي انطلاقا منها كيخرجوا لينا منها دي راسين سكوندير بحال اللي كتشوفوا في لا فوتو. كيف ما كنشوفوها كيبان لينا بلي كاين واحد البيفو، واحد الراسين اللي هي برينسيبال في الوسط، ومنها كيخرجوا لي راسين سكوندير في الجناب. ديما كتكون ديك لا راسين برينسيبال بريدومينونت، كتكون باينه مزيان، وهي اللي كتكون غادا اكثر في اون بروفوندور باش كتقلب على لو ولا لي نوتريمون. Par la suite كاين لو دوزيام تيب لي راسين فاسيكولي. لي راسين فاسيكولي او كونترير ما كيبانش لينا واحد لو بيفو خارجين منو دي راميفيكاسيون، بلوتو من الديبار او نيفو دو كولي كيبانوا لينا بزاف ديال لي راسين اللي خارجين من نفس البلاصه واللي ما كايناش وحده كي بلوز امبورطونط على الاخرى، عندهم تقريبا لا ميم امبورطونس كي بحال هو لو كا ديال لو بلي بحال لو بلي. Par la suite, les racines adventives. Les racines adventives sont des racines qui prennent naissance directement sur la tige, soit aérienne ou bien souterraine. Ou les racines adventives servent à la multiplication végétative ou bien le bouturage. ملي كنهضروا على البوتورage هو غير واحد طريقه من الطرق ديال la multiplication végétative. La multiplication végétative هي اللي ما كيدخلوش لينا فيها الخلايا الجنسيه، ما كيدخلوش فيها لي غاميت. البوتورage شنو هو اون فيت؟ كتكون عندنا واحد النبته كناخذوا واحد البارتي منها، سوا فوي سوا تيج سوا راسين على حسب، كنقطعوا منها شويه وكنديوه وكنعاودوا نغرسوه. مني مثلا خدينا واحد الغامو، واحد طريف ديال الغامو ديال شي شجره وديناه ودرناه في واحد لو بو، في واحد سوبسترا اللي مناسب ليه، غرسناه ومن بعد واحد المده il va émettre des racines adventives. غادي يدير واحد لي راسين adventives، غادي يخرجوا منه des racines adventives qui vont permettre la fixation aussi et l'absorption par la suite بحال اللي كتشوفوا في لا فوتو. دونك هادو هما لي راسين ادفونتيف. بار لا سويت عندنا لي راسين تراسونت. لي راسين تراسونت هما دي راسين كي سيتال ا لوريزونتال، كيمشيو اوريزونتالمون في لو سول، ماشي كيمشيو فيغ لا بروفوندور، كيمشيو ا لوريزونتال افقيا على لو سول. ولي راسين توبيروز هما لي راسين سبيسياليزي في لاكيمولاسيون ديال لي ريزيرف، هما اللي كيجمعوا لينا المدخرات، هما بحال مثلا لي كاروت، خيزو، البيتراف، وكاين بزاف ديال الانواع. دونك باغ لا سويت غنمشيو نشوفوا لي زادابتاسيون ديال لي راسين. يعني ملي كنهضر على ادابتاسيون كنهضروا على اون فونكسيون ديال لو رول اللي كتلعبوا هذيك لا راسين على حسب الدور ديالها. هي كتاخذ واحد لادابتاسيون، كتادابتا مورفولوجيكمون لداك الدور اللي كتلعب، يعني كتادابتي لا مورفولوجي ديالها لداك الدور اللي غادي تلعبوا. بحال مثلا les racines renflées en tubercule, ils sont renflés en tubercule car ils accumulent des réserves. Donc en accumulant ces réserves, ils vont augmenter de taille, ils seront renflés en formant des tubercules. بحال les carottes. Par la suite, كاينين les racines crampons. Les racines crampons, ce sont caractéristiques des plantes grimpantes. بحال مثلا le lierre, l'ouaya. هاد les racines crampons, il permet la fixation le mur مثلا ou d'autres rameaux. Pardon. Par la suite, كاينين les racines suçoires باينه من سميتهم ils sucent يعني كيمصوا شي حاجه. Ils sont caractéristiques des plantes parasites. Par exemple le gui. بحال اللي كتشوفوا في لا فوتو، هاد لا بلانت بارازيت il se fixe sur une autre plante où il émet ses racines في وسط لو ترون ديالها باش كتصيفط دوك لي راسين ديالها وسط لي فيسو كوندكتور ديال لا بلانت اوت اللي ماتاكياها.
باش كتبدا تمص منها لي نوتريمون ديالها لا سيف. هادو هما لي غاسين سوسوار il sert pour sucer باش كتمص بهم لا سيف. Par la suite, qu'il y a les racines aériennes. Les racines aériennes permettent la fixation au support, qui la fixation au support, et aussi l'absorption de l'humidité de l'air puisqu'ils sont flaires. Les racines aériennes qui n'ont bzaf, qui n'ont trop beau jardin d'essai botanique Agdel. Donc, je vous invite, ما يسالي الكونفينمون باش تمشيو تشوفوهم فريمون زوينين. كاين واحد لو كوندوي طويل اللي عامر بلي غاسين ايغيان اللي طايحين بحال هادو اللي كتشوفوا في لا فوتو، منظر زوين بزاف. المهم حتى هنا غادي تكون لا فام ديال هاد لا فيديو هادي. شفنا فيها لا مورفولوجي ديال لا غاسين. لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوف فيها لا مورفولوجي ديال لا تيج. ميرسي بوكو، حتى لا فيديو جاي ان شاء الله.